أولى حلقاتنا رح تكون بكلمة بسم الله الرحمن الرحيم، ورح نحاول نتحدث عن وظيفة الجهاز العصبي بجسم الإنسان بشكل عام. وأنا هذا السؤال طرحته علي بنتي لما كانت عم تعمل البحث لمدرستها، قالت لي ماما شو هي وظيفة الجهاز العصبي؟ فعلا وظيفة الجهاز العصبي يجوز تكون غايبة عن ذهن كثير من الناس وما فكروا فيها ونظموها لحتى يقدروا يعرفوا إنه شو بيعمل الجهاز العصبي ولما بيمرض شو ممكن يصير. هلا حتى نقدر نوصل لتصور واضح لوظيفة الجهاز العصبي بجسم الإنسان، لازم نعرف ننظر لجسم الإنسان كلياته كوحدة واحدة. وأنا شخصياً بشبه جسم الإنسان كأنه مجتمع متكامل متنوع متعدد بيخدم بعضه. أنا بشبهه بالكرة الأرضية صراحة، يعني إذا بعدنا عن الكرة الأرضية كتير لبرات من الفضاء بنلاقيها هي كرة، كل ما قربنا على هي الكرة بنلاقي فيها مجتمعات متنوعة مختلفة، في بشر، ناس عم يمشوا جماعات بنفس الاتجاه وناس بعكس الاتجاه، ناس بيشبهوا بعض وناس مختلفين عن بعض، واقفين على تضاريس مختلفة، وفي حواليهم طبقة هوائية وفي بحار وأنهار وجبال وهكذا. كل هذه المجتمعات على الكرة الأرضية هي عندها وظيفة واحدة، هدفها إعمار الأرض، وإنه تمشي بخير الأرض وتحافظ عليها لحتى تعيش أطول فترة ممكنة. حكما واحدا كل من هو على الأرض سواء نبات أو حيوان لازم يكون هدفه إنه يتعاون مع البقيانين لحتى يحافظ على حياة الكرة الأرضية بأطول فترة ممكنة، وإنه تكون مناسبة لحتى يستمروا هن أصلا هدول الأشخاص يعيشوا عليها. جسم الإنسان بالضبط نفس المثال تماما، كل ما ابتعدنا عن جسم الإنسان بجوز نشوفه نقطة بالأخير، ولكن كل ما اقتربنا منه بنشوف تفاصيله، بنشوف إنه عنده رأس ويدين وقدمين وجذع، لكن إذا اقتربنا أكثر بنقدر ندخل لجواته ونمشي بالفراغات التجاويف تبعه، ثم بنقدر ندخل عليه بالمجهر ونشوف الأجهزة والخلايا والأعضاء. بنلاقي إنه في عنده تجاويف متعددة، جوف تبع الجهاز العصبي وجوف تبع الدم وجوف الهضمي وجوف التناسلي وهكذا. فجسم الإنسان هو عبارة عن خلايا، كل خلية تمثل كأنه فرد لحاله، كل خلية بجسم الإنسان هي فرد. هذه المجموعات من الأفراد قد تتجمع، قد تكون متجمعة إنه ناس فعلا بيشبهوا بعضهم تمام بشكل نسيج، والناس اللي بيكاملوا بعضهم وقراب على بعض بشكله العضو الواحد، وأحيانا بيكونوا فعلا عضو واحد لكنه موزع بجهتين متناظرتين، بيكونوا عضوين هن مثل بعضهم كأنه كوبي يمين ويسار. وأحيانا بيكون النسيج نفسه لكنه متناثر بعدة مناطق مثل الأنسجة اللمفاوية وهكذا. جسم الإنسان هو عبارة عن مجتمع قائم بذاته، فيه خلايا، كل خلية هي شخص إنسان بدكم تعتبروه عنده مهمة كتير معقدة ومفيدة جدا لحياة هذا الكائن الكامل. وأحيانا قد يظهر أنسجة مارقة خارجة عن القانون اللي محطوط، قد يظهر أنسجة مريضة، بتجي الأنسجة الثانية بتساعدها لترجع للحياة، لكن بالمجمل تهدف كل الأنسجة مع بعضها لإطالة زمن حياة الجسم ولبقائه بأفضل صحة ولبقائه بأحسن حال قدر الإمكان. ولازم يكون في نظام يقاوم انه خروج اي حدا من الانسجه او خليه واحده حتى عن الخط العام. طبعا في بداخل جسم الانسان الخلايا تبعه اللي هي حيه، في مواد جامده انسجه جامده وفي سوائل جامده طبعا، وفي جراثيم وطفيليات متعايشه معه وما بيقدر يعيش بلاها، وفي جراثيم وطفيليات ممرضة بضل عم يكافحها. بالمجمل هو كتلة واحدة جسم الإنسان. هلا إذا بدنا نقول جسم الإنسان قديش فيه حوالي 37 تريليون خلية بشرية بما فيها الجراثيم والطفيلات اللي هي متعايشة معه. 37 تريليون خلية يعني في 37 كائن بشري كنت تعتبره عايش على الكرة الأرضية اللي هي جسم الإنسان، هدول كلياتهم متعاونين لحتى يستمر بالحياة. هلا اذا بدنا ناخذ الانسجه المختلفه، بعطيكم مثال، مثلا الجلد 35 مليار خليه، يعني 35 مليار زلمه عم بيشكلوا الجلد اللي هو عم يحمي الشكل المظهر الخارجي لجسمنا اللي نحن بنشوفه. مثلا الجهاز العصبي اللي ادخل عليه وهو الاهم تقريبا 80 ل 100 مليار خليه. هلا الجهاز العصبي بقلب جسم الانسان في له خصوصية خاصة جدا تختلف عن بقية الأعضاء كلياتها. كل الأعضاء والأنسجة بجسم الإنسان عندها وظائف تنفيذية محددة ومعينة. يعني القلب وظيفته يحرك الدم بالجسم،
ويدفشه لعند الرئه مشان يطلع ياخذ اكسجين ويرجع. فالدم هو اللي بيحرك الدوره الدمويه، هي وظيفته. الجهاز التنفسي بيعطي الاكسجين للجسم، هي وظيفته، وبيطرح منه ثاني اكسيد الكربون، وله وظائف ثانيه محدده متعلقه بعلاقه الجسم مع الهواء. مثلا الكليه، كل جهاز، كل عضو في له وظيفه محدده. الجهاز العصبي المركزي هو الحاكم، هو الطبقه الحاكمه لهذا الجسم البشري، فهو الحاكم او الحكومه بكل ما فيها من وظائف. بدكم تتخيلوا كل الوزارات اللي ممكن يخترعها الانسان او يحلم فيها او يتخيلها بوطنه او بالكره الارضيه، هي المخ الانسان، هي الدماغ حقيقه. إذا بدنا نبتدئ من وزارة التعليم والمعارف اللي هي بتضبط الحواس الخمسة، يعني العين، النظر والسمع والشم والذوق واللمس، هي الطرق الوحيدة فقط اللي نحن بناخذ عن طريقها معلوماتنا. لكن هدول هن الأجهزة، هن الكاميرات، بدون ما يكون الدماغ بيتلقى المعلومة وبيفسرها وبيأرشفها ما في فائدة منهم نهائيا. بيضلوا مجرد جهاز عم يلقط معلومات بس ما حدا عم يستفيد منها، وما حدا عم يقدر يأرشفها ويرجع يدخلها بدائرة لا يستفيد منها ويطلع منها. الدماغ هو اللي بينظم عمل الحواس الخمسة مثلا. فهي وزارة المعارف. مثلا الدفاع المدني، الدفاع المدني موجود بدماغ الإنسان أو ضمن جهاز العصبي المركزي. الدفاع المدني اللي هو الجهاز العصبي اللي كتير ناس ما بيعرفوه، اللي هو اسمه النباتي، اللي هو سيمباتاوي أو الباراسيمباتاوي، السيمباتيتيك والباراسيمباتيتيك، هو الدفاع المدني. وحنعمل حلقة خاصة عن هذا الموضوع. بس أعطيكم مثال بسيط جدا جدا شو يعني الدفاع المدني. يعني إذا واحد دخل جرثومة على جسمه بترتفع حرارته. مين اللي بيرفع حرارة الجسم؟ طبعا الجهاز العصبي المركزي هو اللي بيرفع الحرارة، لأنه بيطلق صفارة إنذار إنه دخلت جرثومة. الجرثومة بتفوت على الرئة، بتفوت باللوزات، بتفوت بإصبع الرجل، بتفوت وين ما بدها. الجسم بيطلق صفارة إنذار، هي من الدفاع المدني. الدفاع المدني هو بقلب الجهاز العصبي المركزي طبعا. الآن إذا أنا كإنسان بدي آكل، بدي أشرب، بدي أعمل أي عمل، منين بتطلع الأوامر؟ بتطلع من دماغي طبعا. المخ هو اللي بيحكم تصرفات الإيد. هي الإيد إذا بدون الدماغ ما فيها تتحرك، فالأمر الحركي بيطلع من المخ. الأمر بالتفكير أو التخيل حتى بيطلع من المخ. مستودع المعلومات والذاكرة اللي هي القديمة اللي بتشكل شخصيتي وتقاليدي ومعتقداتي كلياتها موجودة بالدماغ، هي اللي بتخليني بعدين أنا أفكر وحلل المواضيع. أي وزارة ممكن الإنسان يتخيلها هي موجودة بداخل دماغ الإنسان. أنا اليوم ما بدي أطول عليكم، بالحلقة القادمة رح أفصل لكم شو هي الوزارات اللي موجودة بالجهاز العصبي المركزي بكل أقسامه. طبعا الجهاز العصبي المركزي هو الدماغ وجذع الدماغ اللي موجود في داخل الرأس، ثم الأعصاب، ثم الحبل الشوكي اللي هو موجود بداخل العمود الفقري. بعدين في الأعصاب المحيطية اللي هي أعصاب تطلع من الدماغ لتحرك كل شيء بالوجه، بنسميها الأعصاب القحفية، كل حركات الوجه وإحساساته، وبتنقل كل الحواس اللي هي الأعصاب المتعلقة بالحواس الخمسة الأربعة. الإحساس متعلق بالأعصاب الجسدية. في عنا الحبل الشوكي بيطلع منه أعصاب محيطية، هي بتنزل على الإيدين وعلى الرجلين وعلى جلد الجسم. هدول الأعصاب القحفية هن اللي المخابرات تبع جسم الإنسان، اللي بيجيبوا له المعلومات وبيرجعوا الأوامر. هن بيسحبوا المعلومات، فهن جهاز المخابرات اللي هي لازم ضروري الدولة يكون عندها مصادر للمعلومات صحيحة وموثقة مشان تقدر تتخذ القرارات اللازمة. الحقيقة أنه أنا حبيت هالمرة أطرح الفكرة الأساسية أنه جسم الإنسان وأنه الدماغ هو الحكومة تبعه بكل وزاراتها، وأنه كل بقية أعضاء جسم الإنسان هي المراكز التنفيذية لحتى تقدر الحكومة تسير أعمالها، بتنفذ أوامر روتينية دورية بتمشي فيها. وإذا حصل أي خلل بأي عمل من أعمال هذه المؤسسات التنفيذية، بيتدخل الدماغ لحتى يساعدها وينقل معلومات للأجهزة الأخرى لتجي تساعدها وتصحح عملها
وبطلق صفارات انذار وبطلب مساعده من عده اجهزه بالجسم او من جهاز واحد. المخ والجهاز العصبي المركزي حصرا هو الذي يقوم بهذه الوظيفه، بيوصل بيناتهم يعني. فرح اوقف انا هون مشان ما اطول كثير، وبالحلقه القادمه بوضح كيف وظائف الدماغ ضمن الوزارات اللي هو حاكم بامر الجسم. وان شاء الله تكون هي المعلومه مفيده لكم، وان شاء الله اقدر اعمل سلسله من الحلقات تكون مفيده. واذا لقيتوا الموضوع مفيد بتقدروا تطرحوا اسئله وبقدر انا احكي فيها كل مره تباعا. بس بدي اياكم تتذكروا دائما انه هي ما عياده، وانا ما بقدر اتخذ قرار طبي هيك عبر الاثير، او انه اشوف تحاليل او احكم على انسان. انا بعتقد انه كل انسان بحد ذاته لازم نحكي معه ونفحصه ونحط ايدنا عليه ونتاكد شو عنده، بعدين نشوف شو بيلزمنا تحاليل الفحوصات لحتى نقدر نعطي قرار صحيح. فهي ليست عياده، هي عباره عن حاولت انا اني اعمل مرآة للعالم، اني انا انقل شيء اللي تعلمته بخبرتي بالحياه، الحكي اللي هو مانو بكتب يعني كثير، خبرتي بالحياه ونظرتي للمهنه اللي انا صار لي 30 سنه بشتغل فيها. وان شاء الله اكون مفيده لكم، والسلام عليكم.